Gereja itu. Berarti karena sama kelas 1 sudah begitu. لفجائهم قلت ظاهر ما فيهم فبدوت شخصا آخر كي نتفاخر وظننت أنا أني بذلك حزت غنى فوجدت أني خاسر فتلك مظاهر لا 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 نحتاج لهذا كي نزداد جمالا جوهرنا هنا في القلب كذا هذا درب الناس بهذا نرضى على هذا ذاك جمالنا يسمو يجعلنا تتقبلهم الناس لست أبلغهم إلا بما يرضيني كي يرضيني سأكون أنا مثل التمام هكذا فقناعتي تكفيني ذاك يقيني لا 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 نحتاج لهذا كي نزداد جمالا جوهرنا هنا في القلب لا نرض الناس بهذا نرضى على حالك ذاك جمالنا يسمو العالم لا نحتاج المال كي نزداد جمالا جوهرنا هنا في القلب كذا نور الناس بهذا نرضى لك حالا ذاك جمالنا يسمو يجعلنا